مرحبا بكم مشاهدينا الكرام متابعي قناتنا في كل مكان. وقبل مشاهدة الفيديو لا تنسوا الاشتراك في القناة حتى يصلكم كل جديد أولا بأول ومن دون عناء البحث عليه. يا متابعينا الكرام، فريق مولودية الجزائر يدخل أول مبارياته في دوري أبطال إفريقيا هذا الموسم يوم السبت المقبل إن شاء الله. فريق مولودية الجزائر وبعد العودة القوية في الدوري الجزائري الممتاز في آخر مبارياته أمام فريق مولودية وهران، حيث أبدع وعاد في النتيجة وفاز بثلاثية مقابل هدفين، وقدم مستويات كبيرة بقيادة القاطرة الأمامية نعيجي وزين الدين فرحات اللذان قدما مستويات كبيرة في تلك المباراة. فريق مولودية الجزائر هذا الموسم بقيادة مدربه الجديد الجنوب إفريقي مكونا يسعى للمنافسة وبقوة على لقب دوري أبطال إفريقيا هذا الموسم، بتعداد شاب يتميز بالمهارات العالية والحس التهديفي في مختلف المباريات. إلى متابعينا الكرام، أول مباراة لفريق مولودية الجزائر ستكون إن شاء الله يوم السبت بداية من الساعة 4:30 بتوقيت الجزائر أمام فريق فاصيل من ليبيريا على ملعب ليبيريا الدولي. هذه المباراة إن شاء الله ستكون مذاعة على قناة بي سبور السادسة وقناة الشبابية السادسة الناقلة للمباراة على القمر الصناعي. ليست في الأخير مشاهدينا الكرام، شاركونا بآرائكم وتوقعاتكم حول نتيجة فريق مولودية الجزائر أمام فريق فاصيل من ليبيريا في أول مبارياته في دوري أبطال إفريقيا. ولا تنسوا الاشتراك في القناة ودعمنا بلايك على الفيديو حتى يصلكم كل جديد أولا بأول ومن دون عناء البحث عليه. قناة أرباطو موطن الأخبار الحصرية. تابعونا أحبابنا في الله.